ردن يا سنين صباي، ردن يا سنين صباي دردان، ويا ساجي الكاس دير الكاس. دردان. دير دان. ردن يا سنين صباي دردان، ويا ساجي الكاس دير الكاس. دردان. دردان حرف سين او صرت بحلوب. دردان. دردان، وتخيل باللفظ شي يصير فيه. الله يا الله يا ابو سعد، الله نسمع من سعد. طبعك مو شجي وقلت لك شجاني. الله. طبعك مو شجي وقلت لك شجاني، ايش جنيت وياك شو قل لي شجاني؟ امس كنت انحضن وانشم شجاني، قنفذ والحضن حسرة علي. الله عليك. نرجع لحمزة الحلفي. حمزة. ابو ذيه هم؟ ابو ذيه اخيرا. متى يمتى الجسم حسن درن بي حديد وبالحديد وطق. درن بي. درن بي مريض الجسم يا صاحب. درن بي. ودواي هواي هو اللي بيشفيه. الله الله يا احمد، الله يا جاء. زين. فرح ما غنتب على الشهب وجاه وكانون المراجل غيظ، وجاه ابد ما دورت على المال، وجاه جاه احتاج له دور عليه. الله الله يا رب الحاشي. الخدمة عفينا وما عرفنا اسباب شطاك، عفينا وما عرفنا اسباب شطاك، وعطشنا وما شربنا ماي. شطك. شطاك قل الوهدناك تخون. شطة. شطاك وشغل منك ثمن جرمك عليه. الله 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 يا ابو منك صباح. الله يا أبو. انا اللي ما يوم عابل من لقيته، انا اللي ما يوم عابل من لقيته، وابد ما من زمان من لقيته، يردوني اهده من لقيته اعمى وكلب تشيفك كدي. الله يا ابو سعد نسمع منك. منساك منساك منه الكدرك يا زين، منه الكدرك يا زين، من ساك يا ابو ثغر البعود العرك. منساك احسنت. منه الكدرك يا زين، من ساك يا ابو ثغر البعود العرك، من ساك انا بحث في المنايا وقلت منساك. من ساك بنهر جاسم وذكرك عصف بيه. الله يا ابو سعد نسمع اخر ابو ذيه. لساني انا من الجرح ما اخاف، انا من الجرح ما اخاف لو سال يرى شامت واخاف شلون لو سال، سيفك بتشلب، سيفك بتشلب لعداي لو سال علي هد واقول انهد لي. الله. الله.